الحمد لله، الحمد لله. بارطاجيو لنا ال live خاوتنا، بارطاجيو لنا. ونطلب من السلطات الامنية، c'est pas la peine تلحقني، تلحقني راهي رايحة طيح روحها هنا. السلطات الامنية تعبني من السوس داري ابراهيم، c'est pas la peine تلحق لعندي. النهارات اللي كانت محتاجتنا الدولة كانت قيمتنا كاينه، واليوم تجي لدالي ابراهيم تبدا تلاعب بيا وتقول ماناش منتسبين ليها، ماشي مشكل. او الطالب هذا، الطالب اللي درتو انا باش تتلاعب بيا نبقى رايح جاي رايح جاي رايح جاي، بلا غيسيل الزوبه. وال live اللي فات انا قلت باللي اللي نديرها متحملها، ونتحملها وحدي، انا نتحملها وحدي. ونطلب من السلطات الامنية المعنية بالك واحد يلحقني. وزيادة على ذلك راني عاطي اوامر للزوجة تاعي، راني عاطي اوامر للزوجة تاعي، اي حاجة دير هي live وتسمعوا. مالا انا اليوم راني هنا على مستوى دالي ابراهيم، كيما استقبلتني بسيو لواء دحماني مع كل احتراماتي ليك، وكانت البلاد محتاجتنا، اليوم كذلك تستقبلني. وانا زوج كلمات خفاف ظرافه، انا مريض، فهموها كي بغيت. قال لك اللي يجري بالمريض راه مريض اكثر من المريض. وانا ما نزيدش اكثر، وراني هنا ومن بعد نهضروا. انا ما نهضرش هكذا، انا نهضر كيما قال لك نهضر. لو كان نهضروا بالادلة نهضروا بالادلة، ما كان حتى مشكل. خاوتنا غير بارطاجيو لنا برك. حنا ولينا الدولة تحتاجنا غير في حماية الوطن، في الانتخابات، في أمورها، في الظروف تاعها. ولكن اليوم انت كي تجي تهدر على حقك ما كاش اللي مقيمك، صافي ما عندناش قيمة، ولينا ما نسوى والو من هذا الوطن هكذا. ودرك مع كل احتراماتي للناس اللي راهم ينفرجوا مع ولادهم ومع العائلات تاعهم، غير نحاهم من الثم، غير نحاو ولادكم والاهل تاعكم، ولادكم ونساكم ما كان له. فرج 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 تفرج السينما تاع الصح. انا مانيش في la plage، مانيش في la plage في بالام بيتش وكاع، فهمني؟ اوا راني رايح نعوم هنايا في وسط دمي في ال rond-point تاع دالي براي. ايه خويا، ايه صاحبي، ça va خوتي. دوك نوري لكم النضال كيفاه داير، اللي تقول لي ارواح ناضلو جماعي واجتماعات وكاع. انا ما نعرفش الناضل جماعي وتاع طابله وجفنا وكاع، انا نعرف حقي. بلا انا شوف ما نكفر ما نسب، انا خاطيني هذا السمعة تاعي بنرجعها بنطيح المستوى يولي يقول انا مانيش تاع هذاك الشيء. انا كي وليت نسمع التعليمات موجودة والتطبيق ما كاش، راني فاهم اللعب. كل واحد يمسح الموس في واحد اخر. صباح الخير. بغى تاع الامن زامل، بغى مبعوثين من عند رئيس الجمهورية. الله يرحم بابك. لا راني live، انا راني live باش ما يشوفوكمش. بارك بغيتي باه ما يشوفوكمش، مع كل احتراماتي ليكم. انا معليش، انا ما اروح قصر معايا لا روحك ونسمع الانشغال تاعك نعطيها لك. ماشي مشكل، هاك تفضل. ايوا هكا باش تعرف الاجراءات برك، الاجراءات اللي راني دايرها. تاعك وراي جبتها معاك المرة اللي فاتت. لا بصح انا كي ندير كارثة كيما هذه نزيد نمرضها، راني عارف واش اللي ندير. ما نزيدلهاش، راني عارف شنو ندير، فهمتني؟ راني عارف شنو ندير. سلام. ما لك والو، انا دخلت لهنايا، اسمح لي، قال لك روح للبلاصه الفلانية. انا راني شابع جري، نزيد نوري لك تاع طالب تاع رئيس الجمهورية، منتدى رئيس الجمهورية. انا نهضر معاكم تقولوا نهضروا بالوثيقه، او لازم تهضر بالوثيقه اخويا. شوف خويا، يا خويا هاك نهضر معاك بالوثائق. نبداو. شوف هذا نهار اللي دخلت ندافع على الوطن، هذا ال livret الاول بالرقم. ها شوف هذا واش هذا 55 صح. شوف انا راحوا بدلوا لي هذا، عطاو لي numéro واحد اخر ب 57. انا ما تخلطليش الارقام، ما تخلطليش تعطيني، ما تخلطليش حياتي انا، ما تخربليش في حياتي. صح، صور صور خويا لا بغيت تصور. هذا الرقم الاول اللي خرجت به، اللي كنت نخدم به، marqué على 80، على 55، هذا الاولاني، فهمني؟ اصبر نجيب لك جديده. هاك عطاو لي واحدة اخرى، قال لك هذا هو اللي يمشي، انا ما فهمتكمش. ها وليك واحد اخر، عنده واحد عنده زوج اشعار بالشطب، ومن بعد يقول لك هذا ماشي نتاعك، هذا ما اشي لا اسمك، ما فهمتش انا. صح، ماشي مشكل. هاك خويا، يرحم بابك، شوف راني surchargé، يرحم بابك مع كل احتراماتي يا ودي، كون نسيت دوك نقلع كاع، ما راه يرحم بابك. دوك نوري لك باش تهدر معايا، باش تفهم خويا، تاع ضحايا الارهاب. شد بيبي من عند جدرميه، شد شوف. تاع la psychiatrie. صور صور صور، دوك نزيد نوري لهم انا الاخر. هاك خويا زيد صور، تاع واسمو، تاع رئيس الجمهورية. هاك تاع l'opération لا راسي وساوي البعد. C'est bon، c'est bon. كيفاه نجي لهنايا عده مرات، انا راني مريض مانيش خدام، خالص عليا مال. صح. هاك زيد هنايا صور هذا. الله غير صور هذا. احنا غير كل شيء يعني، وعندها امراض اخرى بزاف. انا ما انا نهضر على نفسي يا جماعة، انا مانيش نهضر عليكم، ماني نمثل حتى واحد، انا نهضر على روحي خلاص. بارك الله فيك، الله يستر حضارة، بارك الله فيك. انا راني جاي منظم روحي، منظم، انا جاي منظم. لا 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 يا اخي خلاص، انا مريض، انا مهبول، ولا مهبول. انا درك تشوف السينما اكثر من هكذا، ذوق قسما بالله كي حضرت في live وقلت غير نسويسيديني، عارف شنو نقول. رايح جاي تشوف فيا مرفه انايا، تقول لي روح روح la région، روح لفلان، ما راكش منتسب. راه كيفك احتاجتنا الدولة، كنتوا تستعرفوا بربنا، واليوم نهار اللي صفات وليت تقول لي روح. راك في ال live، راك في ال live، مانيش باغي live، راك تبدل، فهمتني؟ انا ما سمعتني، محتاجنا الدولة، كنتوا تقولوا رجال رجال رجال. نهار اللي درك جات السلم والاستقرار ولينا ما نسواو بزقه بزقه، ما نسواوهاش، ما نسواو والو. شكون اللي راه مستفاد هنا؟ انا راني مستفاد. هدرت تكلمت، وانا ماشي نهضر في ال live ولا ندير لكم منشور في ال live، انا ندير طبق. انا نعرف القرية، تربيت في المؤسسة العسكرية، وانا مربي في دارنا ونعرف كيفاه مربي، parce que انا كي تربيت كنت في دارنا مربي، ومربي تاع الصح مربي. رجعوا لي بابا، رجعوا لي بابا، رجعوه لي انا، رجعوا لي رب بابا. انا درك ما عطيتوش قيمة كاع للناس، ما درتولناش كاع قيمة. جيت تكلمت معاك في البوابة، قلت لي روح، وعطيت اوامر، وإلا ما فراش الانشغال تاعك عاود ولي لعندي. ما حبيتش نجي عندك parce que كانت هنا الضغط عندك، هنا الضغط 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 من الاونة الصيفية. بصح اليوم لقيت روحي جيت مع الزوجة ما قيمتنيش، وزيد على هذا بلغت، وزيد جبت لك هنا بالكتابي وقلت لك يا ودي الاوامر اللي راك بعتها ولا باش الاخر راهي ما طبقتش، التعليمات اللي راك بعتها راهي ما طبقتش. راني نقول باللي راكم تاخذوا قرارات ماهيش تطبق. انا مانيش نلوم فيكم، ثم راني حاب نعرف التعليمات كاينه، راني نحوس على هذا التطبيق اللي ما كانش شكون هو. صافي اللي ما عندوش معرفة ما يتسواش. اللي ما عندوش معرفة واللي ما عندوش هكذا. انا شد في ربي، هاي انا شد في ربي، ومع كل احتراماتي رئيس الجمهوريه، انا انتخبت عليك والحمله الاولى ونزيد ننتخب عليك الحملة الثانيه، وزيد غامر بينا ويسلك فيها غير طويل العمر. راس ضربها كاع سلقو متجير، وانا على بالي parce que على اللي يقدر لها غير اللي كاين اللي قشورها، سمعتني؟ اللي كاين اللي قشورها هما اللي قادرين لها. انا باش ندافع على الوطن ما كان والو، وين نروح شابعين بينا، شابعين بينا كيما قال لك التمنيك في التمنيك التمنيك. خلاص انا خدمت المؤسسة ونعرف التمنيك، نعرف باللي كلش بالاوامر، سكتوا عليا، فوتوا عليا، خليه يروح يبعدني، خلي طلبتك ما قبل، وزدت طلبتك ما قبل، جيت راني عارف واش ندير، ما نقدرش ندير اي حاجة قدام الزوجة تاعي parce que نزيد نمرضها وقادرة تموت لي ثم. انا لا لا. صور على روحك يا حي، صور صور contraire، اصبر، ها بغيت تصور، صور باللي هذا مواطن مع رئيس الجمهورية. انا غير زيد غامر بينا parce que علاه انا capable بها تاع علاه، انا علاه نقول لك علاه يا انا غير غامر بينا وضربها سلقو متجير، واللي يقدر لها غير اللي قادر عليها، واللي ماهوش قادر عليها ما يكملش، ما يكملش. واحد يقول له ناضلوا، واحد يقول له اجتماع، واحد نقعدوا نضربوا الطعام، واحد انا ما جيتش نطعام ولا ندير حقي نامن به، درتها في راسي فكرة باللي بما انه الارهابي استفاد من هذه البلاد من حقي يستفاد. انا كنت مع الوطن، ما كنتش ضد الوطن. هكذا من احب احب ومن كره كره، والرسالة واضحة. تقوليش انا expertise، انا هذه التسوية ماهيش جاية نخدم في la chaîne، فهمني؟ هذه التسوية ماهيش جاية في la chaîne نخدم، انا 3 سنين من اللي دفعت لك وانتم جايين بيا الوقت. معليش صبرنا لكم، صبرنا لكم اليوم غدوه، معليش الرئيس راهي تاخذ في قرارات، رانا معليش اهي جاية، اهي التعليمات، اهي ما التعليمات كاينه وما مازال ما تبقاش، اصبر. صاحبي وين بها يا خويا؟ وين بها يا خويا؟ الى متى؟ انا قلبي انا ماني خدام قود عليا، انا الطرف وزيدوا تكملوا على ربي. كاين ناس بالعاني تكسر في المسار تاع رئيس الجمهورية، بالعاني تكسر فيه parce que على هذاك زنده، هذاك عصر لكم القارص. وانا نطلب من السلطات الامنية تاع رئيس الجمهورية غير ما كان لا يدخل ويخرج، راه مليح، راه bien، راه bien، غير خلوني انا نخرج، انا ونزيد الحملة الانتخابية القادمة، نزيد انا ندير لك شعبية، انا باطل. الناس اللي ندير لك الحملة الانتخابية بالدراهم، انا ندير لك الحملة الانتخابية باطل. نشوف انا هو نولي نذبح في روحي ونبصم لك عليها ان شاء الله. غير نقول ربي يطول لي في العمر برك، ربي يطول لي في العمر ودير لها الرود. قالوا ناضلوا نروح ناضل، كيف هذا الناضل تاعكم هذا؟ ما فهمتش، يا راهو ناكلوا المقروط تاع يا فلان وفلان. والله وكش ما يصرى لي اليوم، غير راني مامر الزوجة دير لكم live وتسمعوا السيليمه، وخلي المجتمع المدني ينوض، خلي خاوتنا ينوضوا، خلي parce que نتوما هكذا خبيتونا. نتوما عند بالكم راني نهضر، عند بالكم كي تشوفوني نهضر ولا نهبط منشور عند بالكم ماني نتمنيك. انا والله ماني نتمنيك، وكي نعرف حاجة نطبقها. انا قريت، شوف انا قريت هكذا. انا ما قلت لكمش راني شريك معاكم في بير تاع بترول، ولا قلت لكم المناجم، ولا دخلنا في امور، ولا انا حاجة اللي ما فهمتهاش. انا ما فهمتش الناس اللي تروح تغلق الطريق ولا كش ما يدير ومن بعد يقولوا خصني دودانه. انا كي قلت لكم انا باللي نساء يضربوا الكاشيات تعمل على الحمل، وكاين ناس يضربوا الكاشيات تعمل على الفهامه، انا عارف شنو راني نقول. المهم انا ما نبقاش مع ال live هذا، هذه برك رسالة برك، والله ماني رايح منا، يا تنفرد الانشغال تاعي يا تشوفوا الدم تاعي هنا. السلام عليكم.